يترقب الجمهور الجزائري بشغف الخرجة الثانية للمنتخب الوطني في المونديال عندما يواجه منتخب الأردن صبيحة الثلاثاء على ملعب سان فرانسيسكو في مباراة أضحت حاسمة ومصيرية لا تقبل أي تعثر جديد بعد الهزيمة الثقيلة والأداء الباهت أمام الأرجنتين في الجولة الأولى. ورغم أن الكشف عن التغييرات المرتقبة على تشكيلة الخضر أمام النشامة ليس بالأمر السهل بحكم تعود الناخب الوطني على إخفاء أوراقه إلى آخر لحظة، إلا أن المؤشرات والمنطق يوحي بأن تعديلات عديدة قد تطرأ على التشكيلة والخطة التكتيكية بعد خيبة مباراة الأرجنتين. ومع اقتراب موعد اللقاء تتجه أنظار الجماهير العربية نحو مواجهة تحمل الكثير من الندية والإثارة بين منتخبين لا يملكان خيارا سوى البحث عن الانتصار. وبين رغبة الجزائر في تجاوز آثار السقوط أمام الأرجنتين وطموح الأردن في التعويض بعد خسارة النمسا، تبدو المباراة مرشحة لتكون واحدة من أكثر مواجهات الجولة الثانية أهمية، ليس فقط على مستوى المجموعة العاشرة بل أيضا لما تحمله من قيمة معنوية كبيرة للكرة العربية في كأس العالم 2026. صعب المباراة، ما بقولكاش سهلة، بس أنا بقول لك بالنسبة الفرص لي الفرصة الوحيدة اليوم هي الفوز على الجزائر حتى نحافظ بأمان. يعني مش الوحيدة، يعني لسه في فرصة للأرجنتين كمان. إذا احنا نعد فرص فاحنا ضيعنا الفرصة النمسا اللي هي كانت من وجهة نظري الأسهل في لأنها أول مباراة كانت أسهل علينا. طالما راحت الجاي أصعب راح يكون أكيد. الموضوع الجاي مش موضوع نفسي زي ما هو بدني تكتيكي. يعني انت لما تروح على الثاني خلاص الان حمى البدايه وتفكير في كاس العالم وانت في كاس العالم بدك تروح على الحظوظ شويه. يعني المنطق انه الفريق يحاول، طالما احنا هون يا شباب بدنا نحاول نفوز زي ما حكى الكابتن، لازم تفكر تستمتع وتفوز، بس لازم تعمل على ذلك. المباراه الجزائر خصوصا انه مدرب الجزائر وفريق الجزائر طبعا تماما انسى مباراه الارجنتين. يعني مش راح يجيك بنفس، حتى التشكيل اعتقد راح يكون مختلف، اعتقد راح يستخدم اسماء ثانيه، اعتقد هو مفكر في مباراه الاردن اكثر من مباراه الارجنتين تماما، هيك بين في المباراه. مباراه الجزائر راح يبدا في لاعبين مهاريين، انا متاكد راح يبدا عاده بيبدا في مبارياته جميعا بانضباط تكتيكي، زون من نص الملعب، بيشوف المباراه كيف تمشي، بعدين بروح على الضغط العالي، بعدين بيرجع، بعدين بروح على ضغط، بعدين برجع. هذا المدرب عنده افكاره انا بيعجبني الصراحه كمدرب كيف بتحكم بفريقه في المباراه وكيف بحول المباراه بالاشياء التكتيكيه اللي هو بده اياها. حتى بالحالات الهجوميه تبعته بفكر بالاستحواذ بعدين بروح بيلعب مباشر. يعني عنده كل الحالات بتلاقيها موجوده في لحظات كثير من المباراه متغيرات. فاذا انت ما فكرت تكتيكيا كيف بدك تواجه هذا الفريق اللي كل شوي بتغير بالملعب وبتغير طريقته واسلوبه في الملعب، راح تدوخ معاهم، لانه المفروض انه احنا عارفين كيف بيلعبوا، مدروس الجزائر بالنسبه لك. اعتقد مباراه الارجنتين مش هي الواقع الجزائر، لكن المباريات اللي قبل هي واقع الجزائر. فمباراه الارجنتين اعتقد انه جاي على المباراه يعني يحاول يصيد نقطه، يحاول يصيد اذا قدر يفوز، لكنه ما كان بالصوره اللي راح نشوفها ضد منتخبنا الوطني. الان منتخبنا يستعد يتحضر لمواجهة عربية خالصة ضد المنتخب الجزائري صباح الثلاثاء. أعتقد هناك دور كبير للجهاز الفني والإداري. صحيح. ننسى المباراة الماضية وبدأ التركيز على ماذا سنفعل أمام منتخب عملاق يمتلك أسماء كبيرة في أندية أوروبية متقدمة. كابتن عزام بلا شك هو احنا منتخب شقيق وعربي، واحنا نعرف انه شوي قريب، احنا خلينا نحكي النيتشر تبعت اللاعب العربي هي وحده تقريبا، وان كان في انا بحكي الفارقه يختلفوا عنا. يعني عرب افريقيا المنتخبات العربيه الافريقيه تختلف شوي الى حد ما عن الاسيويه. نعم. ولكن انا من الناس اللي لعبت ضد المنتخب الجزائري سابقا واعلم، وهم طبعا مشاركتهم يعني لهم تاريخ مع كاس العالم. يعني اول فوز على منتخب المانيا كان للجزائر اذا بتذكر 82 ب 82. نعم. فهذا ما جاروا بلومي. نعم. كان المنتخب الجزائري له حضور دوما قوي، وهم انا بقول عنهم كفريق كويسين وكافراد عناصرهم اصحاب خبره وتجربه كبيره. بس ما بعنيش انه شبابنا مش ند لهم، لا بالعكس، في الملعب هو تنافس اخوي راح يكون. اكيد. نامل يفوز الفريق الافضل، وان شاء الله نتاهل المنتخبات العربيه كمان، ان كنا الاثنين بكون احسن. نعم. ونشوف ان شاء الله خير. الجزائر تدخل المباراه المقبله مع النشامه بضغط اكبر، بتوتر اكثر
أم أنها قد تكون أخطر على النشامة؟ يعني هي يمكن سلاح ذو حدين. الضغط الأكبر اللي هو خسارتهم من الأرجنتين. هلا الأرجنتين بطلة العالم، هلا هم الصحافة الجزائرية قايمة على المنتخب الجزائري إنه ما في أداء في مباراتهم الأولى أمام الأرجنتين. هلا مباراة صعبة كانت، أكيد صعبة، فهلا هم أكيد التعويض بده يكون عن طريق المباراة القادمة اللي هي مع منتخب النشامة. فبرضه منتخبنا يعني على استعداد أكثر لهذه الدراسة. زي ما حكينا جمال السلامي أكيد أخذ أماكن القوة أماكن الضعف في المنتخب الأردني، دراسته أسلوب اللعب اللي راح يتبعه مع منتخب الجزائر الذي يعد من أقوى المنتخبات الإفريقية. بس باعتقادي يعني إنه راح نكون إحنا ومنتخب الجزائر في مباراة ذات طابع يعني قوي، مباراة قوي. نعم. ندية حاضرة. نعم. كابتن جمال، البعض يصفها بأنها مباراة الفرصة الأخيرة للطرفين، والتعادل فيها قد تكون أسوأ نتيجة للطرفين، مع تسليم لها نقطة تاريخية ستكون للنشامة لو تحقق التعادل. الجزائر بماذا تختلف الجزائر عن النمسا تكتيكيا وفنيا؟ يعني خلينا نحكي نفصل الموضوع في أكثر من جزئية. الجزئية الأولى وهي الحالة النفسية. الحالة النفسية اليوم منتخب النشامة أو معسكر النشامة يعيش حالة معنوية مرتفعة بالرغم من الخسارة بنتيجة 3، إلا أنه كان في رضا عن الأداء، وهذا يدل على أن هنالك ثقة ممكن يكتسبها اللاعبون والجهاز الفني، بعكس المنتخب الجزائري الذي يعيش بظروف يعني قد تدخل في مرحلة الشك. فعلى المستوى النفسي قد تميل للكفة لمصلحتنا إحنا، ولكن على المستوى الفني دعني أقول بأنه المنتخب الجزائري لديه لاعبين مميزين محترفين في الدوريات الأوروبية، وبالتالي عنده المقدرة على استرجاع بصورة سريعة على العودة إلى الطريق الصحيح. منتخبنا اليوم عليه أن يكون متحفز جدا لهذه المباراة، وممكن أنه يلعب بأكثر من فرصة. حتى هذه المباراة يعني لو لا قدر الله لم تخدمنا النتيجة وكانت مباراتنا الأخيرة مع الأرجنتين ممكن تكون حسمت وصولها للدور الثاني، ممكن تكون يعني ما يلعبوا بكامل قوتهم، وبالتالي إحنا ممكن 3 نقاط تخلينا ننافس على التأهل للدور الثاني، ولكن نأمل أنه نأخذ 3 نقاط من مباراتنا مع الجزائر. بشكل عام هي مباراة صعبة على المنتخبين، فريق بحاجة لإعادة هيبته ومنتخب يؤكد تطوره. ما هي أكثر نقطة علينا أن نحذر منها بمواجهة الجزائر؟ مستوى الأداء اللي ظهر فيه المنتخب الجزائري في المباراة الأولى لا يعكس مطلقا إمكانيات لاعبيه. الكل بيعرف إنه الجزائر فازت 1-0 على هولندا في آخر مباراة ودية، وبالتالي منتخب الجزائر منتخب لا يستهان به. علينا الحذر بأنه راح نواجه منتخب يعتمد على القوة، يعتمد على السرعة، لديه أدوات على المستوى الفردي.